خويا مطالبنا احنا منطقة المعملتشي اليوم الساعة 4 الفجر بعد اذان الفجر هجمت علينا اليات بلدية كربلاء وتم هدم محلاتنا وضرب التيار الكهربائي من قبل كادر بلدية كربلاء. لا عندنا تبليغ سابق ولا اكو مشروع ولا اكو اي شيء، وبالنسبه لهذا الامر اجرامي ومصلحه شخصيه يريد يهدم هاي المحلات وباب رزقنا وعوائلنا وبيوت. عندنا ناس ساكنه من 1880 بساتينها ونخلها من اجل مصالح شخصيه. بعض المسؤولين عندهم اراضي يوصلوا لها طريق حتى يفصلونها يبيعونها. يريد يفتح شارع ويقص بساتين الناس ويريد يهدم دورهم ويهدم محلاتهم. اللي احنا نرجو من سيد المحافظ علاج هذا الموقف، لأن الناس الآن متجمهرة هنا تريد حقها. الساعة 4 الصبح واثناء سحور العالم وقع المحلات بدون سابق انذار وبدون تبليغ وبدون سبب، واحنا نريد نعرف الاسباب اللي جابته. لا اكو تبليغ المحافظة ولا اكو موقف بانه قبل وقت مبلغ العالم وقال لهم بانه راح افلش، واثنين هاي الناس ما متجاوزه، ما قاعده تتجاوز.